مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامج المرآة. أمام المرآة اليوم الجماعة الإسلامية الأحمدية، حركة إسلامية تجديدية نشأت في أواخر القرن ال19 الميلادي في شبه القارة الهندية. مؤسسها هو ميرزا غلام أحمد القدياني نسبة إلى بلدة قديان في إقليم البنجاب في الهند، وأسس جماعته عام 1889 وأطلق عليها بالجماعة الإسلامية الأحمدية. يعيش الأحمديون في كل البلدان التي يوجد بها مهاجرون من شبه القارة الهندية، حيث إن الاضطهاد الشديد والقمع المنظم تجاه هذه الجماعة في عدد من الدول الإسلامية حدث بالعديد من أفرادها الأحمديين للهجرة والاستقرار في بقاع أخرى من العالم. يبلغ عددهم اليوم عشرات الملايين من المؤمنين. في حلقة اليوم سنتعمق بالطائفة الأحمدية المتواجدة في إسرائيل، والتي يقدر عددها بنحو 4000 شخص. كيف تعيش هذه الطائفة داخل إسرائيل مع علاقاتها مع الأديان الأخرى، خصوصا مع أبناء الطوائف المختلفة الإسلامية كالسنية والشيعية؟ سنطرح هذه الأسئلة على ضيفي في الاستوديو، لكن الآن نشاهد التقرير الوثائقي من إعداد وإخراج قاسم خطيب. سفح وجبل وبحر ومغر كلسية وحكاية رجل وأبنائه 5 وما يزيد عن قرن ونصف في هذا المكان على كرمل حيفا. حارة ليست بكبيرة، تعد تقريبا 3000 شخص، تقف على مطل يبدو في غاية الجمال، تحمل مسجدا ومأذنتين وجماعة وعقيدة وفلسفة دينية يسميها البعض تصحيحية، والبعض الآخر يصفها بنشأة ثانية للإسلام وبإعادة بنائه من جديد. المكان اسمه الكبابير، والجماعة هي الجماعة الإسلامية الأحمدية. هنا في ساعات ما بعد الظهر حين وصلنا كان الهدوء هو العنوان، وحالة من الطمأنينة تسيطر على المكان. الحارسات والحراس وقفوا في أماكنهم وقاموا بإيداء واجبهم في حراسة الجلسة السنوية للجماعة. للحظات وبسبب هدوء المكان وجماله بدا وكأن وجود الحراس غير مبرر وليس له أي داع. وعند العودة إلى هوية هؤلاء ومن يكونون، وتحديدا في هذه المنطقة من العالم حيث بات وجود الأقليات تحت خطر وجودي دائم، بدت الصورة مختلفة بالكامل. أنا أحد أفراد الجماعة الإسلامية الأحمدية من مدينة الخليل فلسطين. جئت للاشتراك في هذا الاجتماع المبارك للجماعة، والحمد لله رب العالمين زي ما أنتم شايفين. الاجتماع بالأمس بلش واليوم وغدا، وكان امبارح في وفود إسرائيليين كثر، سواء كانوا أعضاء كنيسة أو سواء كانوا وزراء أو وفود أو جهات دينية، وأجى أيضا وفد من إخواننا الدروز، وغدا سيأتي وفود، وأيضا اليوم أجى وفود كثيرة من أهمها وفد من السلطة الفلسطينية، إخواننا في السلطة الفلسطينية. طبعا هي سلطتنا احنا بالضفة الغربية. الشيخ تميم أبو دقة هو عالم إسلامي أحمدي، وصل من الأردن لحضور الاجتماع السنوي للجماعة مع مجموعة كبيرة من ضيوف من دول إفريقية وأخرى آسيوية، وأفراد يتبعون الجماعة من دول أوروبية، حيث ينتشر أبناء الجماعة فيما يقارب من 170 دولة حول العالم، والعديد من الدعاة الذين تحضروا للانطلاق إلى دول أخرى في مهام دعوية. الجماعة الإسلامية الأحمدية هي في الواقع الإسلام، هي الإسلام، هي النشأة الثانية للإسلام الموعودة التي أنبأ بها القرآن الكريم والتي أنبأ بها النبي صلى الله عليه وسلم، وبين تفاصيل هذه النشأة الثانية. بمعنى النبي صلى الله عليه وسلم تحدث عن أن هنالك وقت سيفسد فيه المسلمون وستتراجع أحوالهم بشكل كبير جدا. عند ذلك الله تبارك وتعالى سيعيد الإسلام من جديد إلى قوته وعزته ومجده، وهذا ما
تحقق فعلا من خلال هذه الجماعة الإسلامية الأحمدية التي أنشأت عن طريق مبعوث. هذا المبعوث هو في الواقع خادم للنبي صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم، محمد صلى الله عليه وسلم هو نبينا وهو نبي المسلمين. محمد صلى الله عليه وسلم بالنسبة إلي أنا كإنسان مسلم هو النور الذي جاء وأنار هذه البشرية. وما ميرزا غلام أحمد إلا خادم لنبي الله محمد صلى الله عليه وسلم، فجاء لكي يصحح المفاهيم ولم يأتي بحرف ولم يزد بحرف أو ينقص من الدين، بل المشايخ هم الذين جعلوا النسخ في القرآن وأنقصوا القرآن بالنسخ والعياذ بالله. إلا أن ميرزا غلام أحمد قال لا نسخ في القرآن، والقرآن هو مرجع المسلمين كما نزل على محمد صلى الله عليه وسلم. ميرزا غلام أحمد هو خادما لنبوة محمد صلى الله عليه وسلم، وهو جاء في نبوة محمد صلى الله عليه وسلم. الطائفة الأحمدية بتعريفها هي حركة دينية إصلاحية عالمية جديدة تأسست عام 1889 في مدينة قاديان في الهند. قال مؤسسها ميرزا غلام أحمد أنه النبي المصحح والموعود الذي انتظر دعاة الأديان المختلفة ظهوره تحت أسماء وألقاب عديدة. يعتقد الأحمديون بأنهم يمثلون الوجه الحقيقي للإسلام، الإسلام كطريقة حياة عالمية، الإسلام المتسامح الذي يدعو إلى محبة الناس واحترام الآخر. أبناء الجماعة الأحمدية يرون أنفسهم مسلمين بكل ما في الكلمة من معنى من الناحية الدينية، وبأن الإسلام من وجهة نظرهم هو دين عالمي هدفه الأساس خدمة الإنسان والإنسانية. نحن نعتقد بأن الله تبارك وتعالى قد بعث الإسلام، قد بعث النبي صلى الله عليه وسلم لكي يصل إلى كل إنسان على وجه الأرض، لكي يصل إلى كل بيت، ويصبح بعد ذلك باستطاعة الشخص إما أن يقبل أو أن يرفض. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر. ولكننا نعتقد بأن قوة تعاليم الإسلام، قوة الأخلاق في الإسلام، قوة جذب هذا الدين ستستولي على قلوب الناس، وفي يوم من الأيام بالفعل سيدخل الإسلام كل بيت كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا يصلن هذا الأمر أو لا يبلغن هذا الأمر ما بلغ الليل والنهار، ولن يبقى بيت حجر ولا مدر إلا دخله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل. بمعنى أننا نقول بأن من واجبنا إيصال هذه الرسالة إلى كل العالم، ونحن على ثقة بأننا بمجرد أن نقدم هذه الرسالة بصورتها الصحيحة فإنها ستخلب الألباب وستستولي على القلوب وسيأتي الناس إلى هذا الدين أفواجا. الشمس دخلت في مرحلة المغيب. في قاعة الاجتماعات استمرت المحاضرات والمداخلات تحت عنوان الإسلام والتحديات المعاصرة. في الخارج استمرت الاستعدادات لطقوس رفع الراية الأحمدية. الأمير انتظر في بناء محاذ لمسجد سيدنا محمود. هذا المسجد الذي تحول إلى رمز من رموز الجماعة تم تشييده في نهاية السبعينيات في نفس المكان حيث أنشأ مسجد الجماعة الأول عام 1934، حين بدأ في أواخر العشرينيات من القرن الماضي مبعوثو الأحمديين بالوصول إلى ما كانت حينها قرية الكبابير قبل أن تضم إلى مدينة حيفا وتتحول إلى أحد أحيائها بعد إنشاء دولة إسرائيل. أبناء الجماعة اصطفوا استقبلوا الأمير، وهناك على المنصة في ساحة المسجد رفعت الراية في طقس بدا للزائر الغريب عن المكان بطقس مثير. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. أخبروا عنا العصور بعدنا كيف جددنا فتوحاتنا، كيف جددنا فتوحات الدنا، كيف كل الأرض قد دانت لنا بهدى الإسلام لا سفك الدم. الحضور عاد إلى القاعة لاستمرار النقاشات. الشبان في الخارج بدوا بالاستعداد لتجهيز الموائد لوجبة العشاء في ساحة المسجد. فوق الباب وعلى واجهته كان هناك نقش على الحجر يتحدث عن المسجد.
النص تحدث عن مؤسس الجماعة الأحمدية بصفته المسيح المنتظر أو المسيح، وهي إحدى نقاط الخلاف الأساسية مع المسلمين من التيارات السنية التقليدية، حيث يؤمنون بصعود المسيح عيسى بن مريم وفق معتقداتهم حيا إلى السماء. أبناء الجماعة يؤمنون بأن عيسى بن مريم كان نبيا وبأنه توفى كباقي النبيين ودفن كأي بشري آخر، وبالتالي فالمسيح المنتظر لم يأتي قبل ما يزيد عن 2000 عام، بل أتى بشخص الميرزا غلام أحمد ابن بلدة قاديان الهندية الفقيرة. ننشر الأمن ونسعى للوئام بهدى. المسلمون التقليديون يقولون بأن الأحمديين خالفوا الشرع والعقيدة وخرجوا من الملة لأنهم يتعاطون مع مؤسس الجماعة كنبي، وهذا يناقض المعتقدات الإسلامية الأساسية التي تؤمن بأن محمد بن عبد الله هو خاتم الأنبياء والمرسلين، وأن لا نبي أو رسول بعده، وأن الوحي قد انقطع، في حين يؤمن أبناء الجماعة أن الله الذي تكلم في الماضي يتكلم اليوم، الله الذي أوحى في الماضي يوحي اليوم، وأن الوحي ليس حصرا بالأنبياء. ميرزا غلام أحمد هو خاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم الذي بشر ببعثته. محمد صلى الله عليه وسلم وعد الأمم بأنه سيأتي مجدد لهذا الدين، وهو الإمام المهدي، وهو المسيح الموعود عليه السلام، هو ميرزا غلام أحمد. موائد الطعام كانت جاهزة، الوفود وصلت لتناول العشاء، الأمير استطاع التفرغ لدقائق على حساب تناوله وجبة العشاء للتحدث إلينا. هو المسؤول عن نجاح الاجتماع وعن اكتمال الترتيبات وعن التواصل مع الجميع، لم يبدو قلقا من هذه الأمور، فهناك من بين أبناء الجماعة من يقوم بها وباقتدار. الخوف على الجماعة وعلى أبنائها في المنطقة بدا واضحا، وإن كان يعتقد أنه مستمرون في الدعوة مهما ساء الحال. طبعا الافراد الجماعه الاسلاميه الاحمديه منتشرين في كل العالم العربي، هناك الكثير من الاخوه قد استشهدوا في سوريا بدون اي ذنب لهم، كما استشهد الاخرون للاسف. ليس الخوف للعمل، لا، نحن اصحاب رساله، نحن سوف نبلغ الرساله حتى لو قتلنا تقتيلا. نحن نقتل في الباكستان من اجل لا اله الا الله محمد رسول الله. في الباكستان الاحمدي ممنوع عليه ان يقول السلام عليكم حسب القانون. اليوم في هذا العصر في هذا الوقت قد جئتكم مثل ابن مريم غربة. أبناء الجماعة الأحمدية يعتبرون كفارا وفق القانون في الباكستان وليسوا مسلمين، يمنعون من إطلاق اسم مسجد على بيوت عبادتهم، وبنص قانوني يمنع عليهم قول السلام عليكم. في حيفا يعتبرون جزءا مما تبقى من فلسطينيين فيها بعد النكبة كما يقولون، هم جزء من أبنائها العرب وجزء من قياداتهم السياسية على مستوى الشعب الفلسطيني، غير أن قدرتهم على تقبل من يختلف عنهم والحوار المتواصل مع من يناقشهم خلقت لدى الحيفاويين انطباعا بأن أبناء هذه الجماعة تحديدا أناس مختلفون إيجابا. أنا جدا صادق مع نفسي ولست محسوبا على الأحمدية كعقيدة، لكن لي أصدقاء كثيرون في هذا الجبل الأشم، جبل الكرمل، ونحترم هذه الجماعة من منطلق أنهم جماعة منظمة يعني هي تعرف ما تريد، وعندها خط في الظروف الحالية حاليا، خاصة في الظروف المزرية للعالم العربي والإسلامي، هي تقوم بدور رائع جدا، هي البديل لهذا الخط الداعشي المسيء للإسلام. فالأحمدية تعطي عمليا الوجه الآخر البديل المتنور للإسلام، الوجه الحقيقي للإسلام. بعد أن وطرد أبناء الجماعة الأحمدية من منشأ دعوتهم في قاديان، نقلوا مقرهم إلى مدينة لندن البريطانية، وينشطون اليوم من هناك في مختلف أرجاء العالم.
عندما خرجت دعوتهم إلى العلم بأفكار دعت إلى احترام الإنسان لكونه إنسان وبتحريم تكفيره، وحملت تفسيرات مختلفة لمفهوم الجهاد، وتحديدا بعدم جواز قتال الكافر إلا في حالة كونه معتدي وضمن شروط وقواعد حادة ترى فيه إنسانا رغم كونه معتدي. اتهمت حينها بالعمالة والخيانة وبكونها جزءا من مؤامرات بريطانية لإفشال حصول الهند على استقلالها ودحر المحتل الأجنبي. اليوم دعوة الأحمديون تنتشر في الهند وخارجها. بين البحر والنهر يصل عددهم اليوم إلى ما يزيد عن 5000 شخص. بالنسبة لهم فإن بقائهم والحفاظ على هويتهم وعقيدتهم وعلى استمرار الدعوة هي إنجاز. بالنسبة لخصومهم فإن أعدادهم مقارنة مع طول دعوتهم ضئيلة. ولن أرحب بضيفي في الاستوديو منال موسى عودة، مربية وناشطة في الجماعة الإسلامية الأحمدية، مرحبا بك. أيمن المالكي، ناشط في الجماعة الإسلامية الأحمدية، مرحبا بك. أستاذ أيمن، سأبدأ معك. بداية حدثنا أكثر عن الطائفة الأحمدية بالتحديد داخل دولة إسرائيل. نعم، شكرا لك. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا لهذه الاستضافة. أولا، الجماعة الإسلامية الأحمدية في حيفا تأسست سنة 1928. قدم من الهند من المركز الرئيسي للجماعة آنذاك مبشر اسمه جلال الدين شمس. أسس الجماعة في مصر، ومن مصر أتى إلى فلسطين آنذاك وإلى حيفا. وصل إلى حيفا، هناك التقى بمجموعة من الناس ودعاهم وشرح لهم ما هي الأحمدية، وأن الإمام المهدي والمسيح الموعود قد جاء الذي ينتظرونه. جزء منهم كان يعني تلقائيا أصلا ينتظروا، لأنه رأى في الرؤيا أنه الإمام مهدي جاء وأن قريبا سيصلكم خبر وإلى آخره. آمنوا، ثم لهم أصدقاء في قرية الكبابير، كانت وقتها قرية صغيرة على جبل الكرمل جنوب غرب حيفا. وأيضا أهل الكبابير دخلوا معظمهم وقتها في البيعة اللي هي الانتساب للجماعة الإسلامية الأحمدية والإقرار بأنه مؤسس الجماعة هو الإمام مهدي والمسيح الموعود. ومن هناك بدأت الجماعة. كان عندهم زاوية يتعبدون فيها، يعني يصلون فيها، كانوا صوفيين شاذليين. بعدها بداية الثلاثينات بنوا مسجد سيدنا محمود الذي شاهدناه في التقرير. بعد ذلك سنة 1979 بني المسجد الحالي. وطبعا منذ ذلك الوقت والجماعة الإسلامية الأحمدية هي جزء أصيل من النسيج العربي الفلسطيني في المنطقة. يعني يمارسون حياتهم ككل العرب، ككل الفلسطينيين، نفس الهموم المشتركة، نفس الطموحات، نفس الآمال للجميع، وعلاقات طيبة عموما مع الجميع. منال، يصفونكم بالجماعة الليبرالية في ظل ما نشهده مؤخرا من قيام النساء بقيادة الصلوات في بعض الدول الغربية، وصلوات مختلطة للرجال والنساء. ما هو دور المرأة في قيادة الدعوة الأحمدية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، يعني دور المرأة هو دور فاعل ودور يعني مميز ودور نشيط. طبعا هذه الأمور من قيادة المرأة للصلوات يعني طبعا هو غير صحيح، غير صحيح. يعني لا ينتمي إلينا ولا ننتمي إليه. الرجال قوامون على النساء، والرجال هم الذين يعني يكونون أئمة مساجد بحكم طبيعة المرأة التي من الناحية البيولوجية في بعض الأوقات من الشهر لا تكون المرأة في حالة أهلية للصلاة لأداء الصلاة، فطبعا هي لا تكون إمام. الإمام رجل وهو الذي يؤم الصلاة. بالنسبة لدور المرأة، يعني النساء لا تقود أو لا تقوم لا تقود الصلوات؟ طبعا لا، طبعا أكيد. بالنسبة لدور المرأة، لها دور كبير جدا على الصعيد الأسري، على صعيد الجماعة. مثلا نحن عندنا تنظيم
أسسه حضرة الخليفة الثاني ميرزا بشير الدين محمود أحمد، وهو الابن البار لحضرة مؤسس الجماعة الإسلامية الأحمدية. قام بتنظيم التنظيمات في الجماعة وتأسيس التنظيمات في الجماعة، ومنها لجنة إماء الله، وهي تلك اللجنة التي تعنى بأمور المرأة وقضاياها. وهذه اللجنة فيها يعني رئيسة اللجنة المحلية في كل جماعة، ورئيسة اللجنة يعني بالانتخاب كل سنتين يتم انتخابها، وهي بدورها تقوم باختيار العضوات الفعالات معها والفاعلات في ذلك المجلس. ومن هنا يأتي دورنا، فنحن نخدم الجماعة في مجالات شتى ومجالات عدة. وأنا شخصيا أقوم هذا العام بسكرتيرة النشر والإشاعة في لجنة إماء الله عندنا. وهذا الدور يعني نقوم من خلاله بطباعة المنشورات في مناسبات الجماعة المختلفة، وإضافة إلى ذلك هناك برنامج نقوم على تقديمه في هذه الفترة، برنامج بعنوان نساء أحمديات، والذي يدور حول محاور 3، منها بداية نتحدث عن سيرة حياة حضرة زوجة مؤسس الجماعة الإسلامية الأحمدية. الفقرة الثانية نخصصها بشكل عام للحديث عن نصائح وتوجيهات مولانا الخليفة مولانا أمير المؤمنين التي يقدمها لنساء الجماعة. وفي الفقرة أو في المحور الثالث نستضيف ونحاور إحدى الأخوات المنتسبات الأحمديات الجدد اللواتي انضممنا للجماعة الإسلامية الأحمدية. طب ما هي إذا استطعنا القول الصعوبات التي تواجه المرأة الأحمدية بالتحديد، أم أن مشاكل المرأة كأي امرأة في العالم تواجه المشاكل التي نعلم بها، عدم المساواة؟ هل هنالك صعوبات معينة تواجهها المرأة الأحمدية؟ على العكس تماما، أستطيع أن أقول لك يمكن الإسلام هو الدين الوحيد الذي كرم المرأة وأعطاها كل هذه المساحة من الحرية، طبعا بإطار وحدود المعقول. كوني يعني مسلمة أحمدية بالعكس يعني أشعر أنه يعزز من مكانتي ويعزز عموما من مكانة المرأة. يعني نحن نقوم بكل الوظائف دون قيد، نستطيع أن نخدم جماعتنا ونخدم أنفسنا ونعمل مثلا خارج البيت يعني في مجالات عدة، وبهذا يعني يتسنى لنا خدمة مجتمعنا على صعيد التعليم، ممرضات، أطباء، محامون إلى آخره. ويعني نحافظ على هذا الكيان الذي اسمه البيت والأسرة، وبالمقابل نقوم بخدمات الجماعة في جميع المجالات كما ذكرت. أستاذ أيمن، 1.5 مليار مسلم في العالم، يعني ما هي الحاجة لوجود جماعة صغيرة تحاول تفنيد الحقيقة التي يؤمن بها كل مسلم، أن النبي محمد عليه السلام آخر نبي أرسله الله؟ في الحقيقة ليس همنا بالمرة أنه نثبت ذلك، بل على العكس تماما. نحن نؤمن بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هو خاتم النبيين، وهو النبي صاحب آخر شريعة، صاحب آخر دين، صاحب آخر كتاب سماوي. هذا نؤمن به تماما، يعني لا جدال ولا نقاش في الموضوع. من يوم تأسيس الجماعة سنة 1889 وحتى اللحظة لا يوجد غير ذلك ولن يكون غير ذلك. القضية ما مصدر هذا الخلاف؟ القضية سوء فهم من بعض الناس لما اطلعوا على فكر الجماعة الإسلامية الأحمدية، أساءوا الفهم إما بقصد أو بغير قصد، يعني بقصد التشويه والتشهير أو بغير قصد عن حسن نية. نحن نؤمن بأن النبوة اختتمت بالرسول صلى الله عليه وسلم، ولكن مقام النبوة
شرف النبوة هو لا زال متاح وموجود. لمين؟ للمسلمين الكمل الذين يتبعون سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى رأسهم طبعا من؟ الإمام المهدي والمسيح الموعود. يعني الإمام المهدي المسيح الموعود هو شخصية ينتظره كل مسلم، تمام؟ وليس كل مسلم فقط، بل مبعوث آخر الزمان في آخر الزمان ينتظره أصحاب كل الديانات تقريبا. طيب هذا سيأتي بأي صفة؟ هل سيأتي بصفة رجل أعمال مثلا؟ هو سيأتي بصفة نبي، ولكنه نبي ظلي للرسول صلى الله عليه وسلم. يعني هو حاز هاي المرتبة بسبب حبه للنبي صلى الله عليه وسلم واتباعه المطلق للرسول صلى الله عليه وسلم، ووظيفته هي إحياء الإسلام. الإسلام لا تغيير عليه. لماذا دعوتكم يعني تثير غضب المحيط المسلم؟ هذا طبيعي، يعني طبيعي جدا. يعني لا يوجد جماعة مؤمنين أسست عبر التاريخ واستقبلت وخصوصا من المتدينين بالورود والأزهار. لا يمكن أصلا. أهم العلامات على أن جماعة المؤمنين هذه التي تأسست هي فعلا جماعة المؤمنين هي أن يحاربها المتدينون الموجودون. لأنهم لماذا؟ نعم. أصلا الله سبحانه وتعالى لا يبعث مجددي الأديان والأنبياء عبث، بل يبعثهم في وقت الحاجة. يعني عندما يفسد أصحاب دين معين ويبتعدوا عن الروح الحقيقية لدينهم يبعث الله سبحانه وتعالى منقذ. طيب الآن انظري إلى حال العالم العربي والإسلامي، إلى حال العالم كامل، ولكن بالذات حال العالم العربي والإسلامي. إذا كان فعلا إيمان المسلمين صحيح، الله سبحانه وتعالى وعدنا بالنصر، الله سبحانه وتعالى وعدنا بالتمكين، الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم وعدنا بأنه معنا ولن يتركنا ولن يلتنا ولن يتركنا ولن يجعلنا عرضة لسخرية الآخرين وللهزائم. نعم، تكلمنا عن الوضع الراهن، وكما ذكرت وفي السنوات الأخيرة ارتبط اسم الإسلام بالإرهاب. كيف ترى الجماعة هذه الظواهر أو ظواهر وتنظيمات مثل داعش وغيرها؟ نعم. بارك الله فيك. الحقيقة أنه يعني بنفس الموضوع إحنا هو أنه فساد حال المسلمين اليوم الواضح جدا، ما في حدا بيختلف عليه، اقتصاديا، سياسيا، علميا، ثقافيا، أخلاقيا، من كل النواحي هناك هبوط، هناك ضمور. هذا ينذر بأن هناك مشكلة. المشكلة تقول بحد ذاتها، يعني الوقت يدعو مصلحا. الوقت بقولنا أنه لازم حدا يجي يصلح الحال. مين بده يجي يصلح الحال؟ القرآن الكريم أخبرنا، الرسول صلى الله عليه وسلم أخبرنا يا جماعة إنه الإمام المهدي بده يجي يصلح الحال، المسيح الموعود بده يجي يصلح الحال. فإذا ما دام الوقت قد حان لأن يأتي، لماذا لا يأتي؟ أين هو بعد؟ يعني من يؤمن بأن الإمام المهدي والمسيح الموعود سيأتي، متى سيأتي؟ إذا ليس الآن متى سيأتي؟ إذا هو أتى وهو يصلح. طيب ماذا يصلح؟ يعني تفضلتي بأنه الإسلام للأسف ارتبط اسمه بالإرهاب بالفترة الأخيرة. شوفي الدين بشكل عام، الدين لما ينزل من الله سبحانه وتعالى، الدين الحقيقي هو يعمل على تشكيل من هذا الإنسان من صفاته المتوحشة يسقل منه إنسان مؤتنس. يعني أصلا كلمة إنسان معناها من الائتناس، من الأنس، إنه يعني رحيم، محب، يأتي على مكان فيعمره، يخلق علاقات اجتماعية سليمة، مجتمع آمن إلى آخره. هذه المفاهيم يأتي الدين ليحققها في المجتمعات. الآن إذا فقدت فهناك حاجة لإعادتها. الآن شو السبب والبذرة لظهور داعش وأخواتها؟ على فكرة واللي داعش إخوة كثير في التاريخ من كافة الأديان. يعني نذكر جميعنا محاكم التفتيش، البوذية أيضا عانت من داعشها بين قوسين. الآن البذرة هي أفكار دينية مغلوطة. الدين مهم جدا ومحرك في الشارع الإنساني، ولكن إذا أسيء فهم الدين يصبح قنبلة موقوتة في وجه أصحابه بداية وفي وجه البشرية. فداعش وغيرها هي نتاج، هي شجرة خرجت من بذرة. هذه البذرة هي عقائد سامة، مثل عدم تقبل الآخر، مثل قتل المرتد، مثل قتل المخالف في الدين، مثل تأسيس إمبراطوريات والتوسع فيها على حساب الآخرين. كل هذه العقائد وغيرها كثير من العقائد الأخرى. بالنسبة يعني بما أن ذكرنا تنظيم داعش ويتكلم عن دولة الخلافة الموعودة، ما هي دولة الخلافة بالنسبة للأحمديين؟ نعم. وما مصير غير المسلم في هذه الدولة؟ جزاك الله أحسن جزاء يا رائع. المسلم يستن بالنبي صلى الله عليه وسلم،
دعينا ننظر ماذا فعل النبي صلى الله عليه وسلم مع غير المسلمين في حياته، لأنه هو مثالنا وقدوتنا. الرسول صلى الله عليه وسلم عمل عهد الأمة اللي ضم اليهود والمسيحيين وغير المؤمنين اللي موجودين في المدينة المنورة، وعمل عهد المواطنة. هذا أول عهد وأعظم عهد مواطنة في التاريخ، إنه تعالوا يا جماعة أنتم مواطنين عندنا، بتضمنوا لنا إنكم أنتم ما تخونوا هاي البلد، تكونوا مخلصين لها، مواطنين صالحين، ونحن بنقول لكم أهلا وسهلا فيكم، مواطنين على قدم المساواة زيكم زي أي واحد، ولكم حرية. الحماية. نعم، الحماية والحرية الدينية كمان. الحرية الدينية أهم ما يملك الإنسان هو حريته الدينية، حريته بأن يختار الدين الذي يريد والفكر الذي يريد أن يعتنقه. الآن في وجهة نظر الجماعة الإسلامية الأحمدية، كما هو الإسلام الحق، الخليفة هو مندوب عن النبي صلى الله عليه وسلم، أو هو نائب عن الرسول. يأتي نبي فيتوفى هذا النبي فيقوم محله خليفة. طيب إذا بدي هو نعم يخلفه فيرثه، يرث مهامه. طب شو مهام النبي؟ دعونا نرجع للقرآن الكريم. القرآن الكريم يقول: وهو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال. إذن هذه وظائف النبي. لما بيجي الخليفة بده يرث مقام أو قيادة جماعة المؤمنين، فبده يأخذ هاي المهمات. إذا مهمته تربية المؤمنين، تزكيتهم، الاعتناء فيهم وتوجيههم. الآن إذا توفر في لحظة من اللحظات إنه دولة كل أهلها مؤمنين وزعيمهم الروحاني أصبح هو أيضا زعيمهم السياسي يعني زعيم الوطني والسياسي أيضا، فبها ونعمت. ولكن ليس هدف الخلافة في الإسلام أنها تؤسس دولة، لا، هدفها هو تربية المؤمنين والاعتناء بشؤونهم الروحانية. لكي نتعرف أكثر عن الطائفة الأحمدية، نحن يعني على وشك نوشك على موسم الحج. هل منال الحج وأركان الإسلام عندكم هي نفسها، أم هل هنالك ترتيبات خاصة تتعلق بالأحمديين؟ نحن يعني مسلمون تماما من هذه الناحية. طبعا نؤمن بأركان الإسلام 5 وأركان الإيمان 6، والحج هو من أركان الإسلام، وهو ركن من الأركان التي يعني نسعى ونطمح لأن نحققها الركن الخامس. فطبعا عادي يعني من عندنا يخرجون إلى الحج سنويا الحمد لله، ونأمل وهل يمرون بصعوبات معينة؟ لا عادي، لا تمام. من يتقدم ويقدم طلب للخروج للحج فيستطيع الذهاب ونشارك بالحج تماما. طبعا إذا علم أنهم أحمديين يتعرضون لمشاكل، لهذا سألت. مثلا أحمديين باكستان يواجهون صعوبات جمة شبه مستحيل أنهم يذهبوا للحج أحمديين باكستان، لأنه مكتوب في وثائقهم وجوازات سفرهم أنهم أحمديين، فيمنعوا من دخول السعودية. هذا نوع من الاضطهاد الطبيعي، دعينا نقول يعني المتوقع لجماعة المؤمنين. أبناء الجماعة صابرون في كل العالم. حضرة الخليفة الخامس الذي يعني كان جوابي أنا بالذات على منطقتنا يعني والذين يسكنون نعم. أما هنا طبعا تعرفين هنا الحمد لله الأجواء سلمية. نعم. ونستطيع عندما نتكلم هنا نحن نتكلم عندما تقولين هنا نقول القصد عن إسرائيل والأراضي الفلسطينية والأحمديين العرب بشكل عام، أو كل أحمدي ليس مكتوب في جوازه أنه أحمدي يعني. طب إذا تكلم يعني نحن نعيش كما يعني ذكرنا أيضا في منطقة متوترة ومليئة بالعنف والأزمات السياسية، كيف تنظرون أو كيف تنظر الطائفة الأحمدية إلى الصراع الإسرائيلي الفلسطيني وإلى بعض الوسائل التي تتبعها الحركات الفلسطينية؟ نعم، يعني الحقيقة أنه الجماعة الإسلامية الأحمدية تميل مع الحق حيث مال، يعني ليس لها موقف مطلق من جهة أو من دولة أو من حزب سياسي، لا، هي كل تفصيلة بتفصيلتها تفحص هذا الحادث، هاي الواقعة، وتأخذ قرار من ناحية أين الأخلاق أين الحق. يعني في الصراع كيف نستطيع أن نقرر ما هو الحق؟ بالضبط، لأنه في تعليم الإسلام واضحة. مثلا أنا ممنوع من الغدر، فإذا كان في فعل فيه غدر حتى لو هذا الفعل بده يرجع لي وطني ممنوع. فهمت شو يعني؟ لا أتنازل. أغلى ما يملك المؤمن هو أخلاقه قبل الوطن، فإذا هو لا يتنازل عن الأخلاق
يحصل على وطن، لأنما إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإنهم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. لأنه الأمة التي تتعرى من أخلاقها لا يمكن أن تصبح أمة، لا يمكن أن نشكل دولة. يا جماعة، كيف تنظرون إلى العمليات الانتحارية أو المسلحة التي يقومون بها الفلسطينيون؟ وبالنسبة للفلسطيني هذه عملية مقاومة. نعم، تفضلي أختي منال. تفضلي منال. بداية كما ذكرت نحن يعني ضد الإرهاب وضد العنف بجميع أشكاله. سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي يعني وضح لنا قدسية الإنسان قال: لهدم الكعبة حجرا حجرا أهون علي من أن تراق قطرة دم واحدة لمؤمن. فلا تسوى يعني هذه الأعمال كلها من أجل قدسية مكان وقدسية مبنى وقدسية مسجد. حتى لهدم الكعبة قال، ولم يقل أي مسجد آخر أو أي مكان آخر. فبالأساس يجب أن يعني نحافظ على هذا الكيان الذي اسمه إنسان. هذه الأعمال لا يعني تجلب إلا الخراب والدمار. فنحن طبعا نحاول أن دائما نقدم الأسوة الحسنة بأعمالنا، وأن نبتعد تماما عن كل هذه المظاهر التي تجلب العنف. يعني على فكرة هذا الموضوع كثير مهم وحساس ويتعلق في دماء، فلذلك يجب أن يعني نقف عنده قليلا. تفضل. يعني أولا في الإسلام الغاية لا تبرر الوسيلة. يعني لا يمكن إذا كانت غايتي سامية ومعي حق مشروع أن أستخدم أي وسيلة متاحة لتحصيل هذا الحق. لا، الإسلام يقول تستطيع أن تستخدم أي وسيلة أخلاقية لكن مشروعة. الجهاد مكرر في القرآن وفي الإسلام. طبعا ولكن انظري، ليس بمفهوم القتال. ولم تذكر كلمة سيف في القرآن الكريم. لا تجدين كلمة سيف مذكورة في القرآن الكريم. والجهاد نحن نقوم به، ولكنه جهاد القلم اليوم، جهاد نشر الإسلام الحقيقي، نشر الدعوة الإسلامية. وهذا هو الجهاد الذي نقوم به. به. حتى القتال هو ممكن، يعني الله تبارك وتعالى ماذا يقول قاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا. الدفاع عن النفس. نعم. الآن الشعب الفلسطيني صاحب حق، نعم، وهناك مظلمية تجاه الشعب الفلسطيني، نعم، ولكن ما هي الطريقة؟ بالطعن، بالتفجير، بكل 2-3 يشتروا قطعة سلاح ويروحوا يعملوا عملية انفرادية؟ لا، هناك قيادة للشعب الفلسطيني منتخبة من قبل الشعب الفلسطيني، هي من تقرر الطريقة التي يعني تناضل فيها. لا يجوز أن يخرج الإنسان على الحاكم اللي بعيش تحته في نظام. الإنسان بعيش في دولة في نظام. إذا كل 5-6 بدهم يعملوا نظام لحالهم. لكن نتكلم عن شعب حاليا لا توجد له دولة، لا يوجد رئيس ولا يوجد وزراء. يعني حالة غير طبيعية. حالة غير طبيعية، ولكن هناك نظام. لا يوجد شعب يعيش بدون نظام، ولا شعب في التاريخ يعيش بلا نظام. أي شعب سرعان ما يجد لنفسه نظام، لأنه يضيع، يتدمر بدون نظام. هناك سلطة فلسطينية، هناك رئيس فلسطيني، هناك وزراء إلى آخره. بغض النظر أنا راضي ولا غير راضي عن هذا الرئيس، أنا مجبور إني أكون تحت جناح هذا الرئيس، بس على تغييره إذا مش عاجبني. كمان بوسائل المشروعة، يعني بالانتخابات، بالنصيحة، بإلى آخره. ولكن لا يمكن ولا يجوز أن كل حزب يقرر قراره الخاص، أو كل شخص يقرر قراره الخاص. كيف يمكن أن ترجع الحقوق؟ ما هو دور الطائفة الأحمدية داخل إسرائيل وفي الأراضي الفلسطينية سياسيا؟ هل هي طائفة فعالة سياسيا، أم هي طائفة فقط تتركز بالرسالة وبالروحانيات والمحبة؟ يعني نحن جماعة دينية روحانية، ولكن طبعا لدينا رؤية وموقف من كل شيء، ولكن ليس لدينا حزب سياسي يعني يمثلنا، ولا نمارس هذا الدور. قلت لك هو دورنا هو، رغم أن رئيس القائمة المشتركة العربية داخل الكنيسة الإسرائيلي أيمن عودة هو نعم. قسم وتابع إلى الطائفة نعم. الأحمدية، هو نعم. أحمدي فعلا. هاي كمان قضية مهمة. أي أحمدي يستطيع أن يمارس دور سياسي في أي حزب باسمه الخاص وليس باسم الجماعة. يعني هو يمثل حزبه. طبعا إذا كان هذا نعم، وإذا كان طبعا هذا يعني مبادئ الحزب لا تتنافر وتتنافى مع مبادئ الجماعة. فإذا عندما إكس أو واي أو زد من الناس يمارس السياسة باسم حزب معين، فهو يعبر عن هذا الحزب وعن مبادئه ويتخذ مواقف
مواقفه ويبنيها بناء على مواقف هذا الحزب وتراكميته الثقافية والوطنية والى آخره، وليس بناء على تعليم الجماعة الإسلامية الأحمدية التي هي في الأصل تعليم الإسلام. سألت سؤال عن الدور السياسي. في الحقيقة دورنا السياسي يعني لا يوجد دور سياسي رسمي، ولكن نحن نسعى إلى أن كل صاحب حق يأخذ حقه بالطرق المشروعة. وقلت لك نحن نميل مع الحق حيث مال، نقول كلمة الحق بغض النظر هي في يعني تجاه من، وليس لدينا انتخابات حتى يعني نسعى لإرضاء الجماهير. لكن أنتم كطائفة نقول يعني الحق تواجهون مصاعب، يعني كيف نستطيع أن نشرح سبب استياء المسلم السني والشيعي من الأحمديين، وأكثر من ذلك يعني يروا بكم ككفار؟ كيف تقومون بمعالجة هذا الموضوع؟ يعني يمكن أختي منال كمان تتفق معي أنه دائما في اتجاهات راديكالية وين مكان، يعني في كل دين في كل، ولكن أن نصبغ علاقتنا بالمسلمين الآخرين بأنها علاقة عدائية، لا، هي علاقة في عمومها علاقة جيدة، ولكن بخلاش الأمر من بعض الناس اللي بيكونوا متطرفين وبيأثروا على شريحة معينة من الناس. نعم، يعني بهذا الخصوص طبعا تفترق أمتي على 73 ملة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا هناك هذا الاختلاف معروف، هناك طوائف وهناك فئات وهناك أيديولوجيات ومعتقدات مختلفة عند الناس، ولكننا نعتقد أننا نحن أبناء الجماعة الإسلامية الأحمدية، أن الجماعة الإسلامية الأحمدية هي تلك الجماعة التي على حق أو هي الإسلام الحقيقي والصحيح بتفسيرنا ومعتقداتنا وأفكارنا التي يعني ننتمي إليها. طب يعني أنتم أيضا تقومون بحوارات متعددة الأديان، هل تفعلون ذلك أيضا مع المسلم السني مع المسلم طبعاً الشيعي؟ طبعا، يعني نحن هل تحاولون تقريب وجهات النظر؟ نعم، يعني نحن نحاول جاهدين عبر الوسائل المختلفة المتاحة لدينا، من وسائل الإعلام المختلفة، من وسائل الاتصالات اليوم المنتشرة العديدة. الجماعة منفتحة ولا يوجد عندها أسرار، وهي كالكتاب المفتوح، وتستطيع أن تناقش كل من يعني يسأل وكل من يحب أن يسمع جوابا. هذا إضافة إلى أن مركزنا مثلا في الكبابير هو أيضا مركز مفتوح، ويعني نستقبل تقريبا يوميا الحافلات التي تأتي بالضيوف سواء كانوا عرب أو يهود أو أجانب من جميع البلاد، ونقدم الشرح الكافي والوافي لهم حول معتقدات الجماعة الإسلامية. يعني القرآن الكريم يقدم رسالة رائعة في هذا الصدد. انظري ماذا يقول: قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم. أهل الكتاب النصارى واليهود. القرآن الكريم بيقول تعالوا ندور على المشترك يا جماعة، حاجة نضل ندور على الأشياء اللي إحنا مختلفين عليها واللي تكون سبب لفرقتنا واقتتالنا. طب ما في كثير أشياء مشتركة. رسالة القرآن الكريم رسالة عالمية يسعى لتوحيد الناس كلهم وتقريب وجهات النظر. القرآن الكريم يسعى لأن يكون المجتمع العالمي مجتمع آمن، مش المجتمع الإسلامي، يعني المجتمع العالمي يكون مجتمع آمن ومطمئن، والمسلمين لهم دور الأساس يجب أن يكون في ذلك، وليس العكس. ما دام العالم اليوم المسلمين لهم دور أساس في خلق القلاقل، إذا هناك خلل في الإيمان وخلل في العمل الصالح. يصفونكم هنا في إسرائيل كجسر بين الطوائف والأديان والقوميات، يعني عندما يتهم المسلم بعمل إرهابي يقولون لكن هنالك أيضا الأحمديين هم شيء مختلف. كيف لطائفة، سؤالي أيمن، كيف لطائفة كهذه أن تكون بالفعل جسر في ظل الخلاف بينها وبين جماعات مسلمة يعني أخرى داخل ديانتها؟ لفتي انتباهي وذكرتني بشغله كثير حلوة في المؤتمر الذي يعني أعددتم مشكورين تقريرا عنه. نعم. جوابي على سؤالك هو أن قلوبنا كبيرة. قلوبنا كبيرة كيف يعني في المؤتمر اللي عملناه التقوا كل من رجال دين من كل الطوائف اليهودية اللي هم بينهم وبين بعض بالتقيوش في محافلهم. رجال دين مسيحيين من كل الطوائف، رجال دين دروز، ممثلين عن البهائية، كل الناس بتلتقي عنا في المؤتمر. قلبنا مفتوح للجميع، ومش بس هيك، بنحاول نعمل كمسهلين للحوار بيناتهم كمان.
فإحنا الإسلام علمنا إنه تكون بيوتنا مفتوحة، قلوبنا مفتوحة، كتبنا مفتوحة، مراكزنا مفتوحة، فيش شيء مخبى، فيش شيء عندنا تحت الطاولة. كل شيء في الإسلام هو قابل للحوار، قابل للنقاش، قابل للسؤال، للجواب. نعم. ما في شيء يتخبى. منال، هل يمكن للأحمدي أن يتزوج امرأة غير أحمدية أو العكس؟ يعني الأفضل أن يكون الإنسان يعني متزوجا من الآخر الذي هو يؤمن بنفس أفكاره ونفس أيديولوجية يعني معتقده وفكره، من أجل الحفاظ على تلك الأسرة ومن أجل الحفاظ على تربية الأبناء. لكن إذا كانت هناك حالات التي فيها اضطر الإنسان إلى الزواج من غير الأحمدي أو الأحمدية، فبإذن من الخليفة، بإذن من مولانا أمير المؤمنين، يستطيع ذلك بشرط أن يقرب بين وجهات النظر كي لا يكون هناك بعدين فارق في التربية، خاصة لأننا نسعى لإنشاء مجتمع مسلم، مجتمع صالح، فيجب أن تكون الأفكار والتربية التي ننقلها للأبناء الأب والأم يقدمون نفس الأفكار. باقتضاب لو سمحتم، الجماعة الأحمدية في العالم يصل عددها عشرات الملايين. كيف نفسر محدودية انتشار هذه الجماعة داخل إسرائيل وفي الأراضي الفلسطينية؟ يعني هل نستطيع القول بأنها فشلت هنا؟ نعم، هي في الحقيقة أتباع المسيح الناصري عليه السلام 300 سنة كانوا مضطهدين ويمارسون ويتعبدون ويحيون في الكهوف. حتى تعرفي دخل أحد القياصر الملوك الرومان نعم، باقتضاب هو طبيعي، العدد ليس معيار، وهي مد وجزر. وبالعكس هي فكرة بانتشار كبير، يعني مئات الأحمديين في الضفة، ولدينا مركز حاليا في الضفة الغربية. أعتذر، دهمنا الوقت. أيمن المالكي، ناشط في الجماعة الإسلامية الأحمدية. منال موسى عودة، مربية وناشطة في الجماعة الإسلامية الأحمدية. جزيل الشكر لكما. شكرا لك. أعزائي المشاهدين، بهذا نصل لختام حلقة أخرى من برنامج المرآة. إلى اللقاء.